انا هبطت من باب علي وشفت جبت لهنا. لا يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. هذا واجب. لا يعطيك الصحة، بارك الله فيك. تو واحد من الأولاد كان هكا يوصل. يعطيك الصحة وربي يعينك.